اليوم الزعيم يم ملك الاجنحة والدجاج علي اللامي. ابو حسين الله يساعدك. حبيبي. شلونك حبيبي؟ الله. علاوي، شنو السر الطعم مال الاجنحة والدجاج؟ ليش طيبات؟ احنا المعروف لا يعرف، احنا من 2006 بهاي الشغلة وابو ابويا بالدجاج، فلا تناقشني بالموضوع نهائيا. شوفنا شو تقدم للعالم. باوع هذا الدجاج، الدجاجة ب 13000 وعلى الثمن، وكيلو اجنحة ب 5000 دينار. باوع على المنظر، مصطفى كمل له حبيبي. دجاجه تجي بهيك شكل، طماطه وبصل وتمن. هاي كيلوين ب 13000، والاجنحه السكيبه مال اجنحة؟ 10000 هو الفندق واحنا ما نقصر. يعني مو مثل باقي العالم. عمي هاي العروسة، احنا ما نغش العالم عمي، باوعها لوحة فنية، العروسة بيها جناح هاي كامل. الجناح كامل. جناح كامل عمي، مو عيب. مو بس اليدينات. طول جناح وشيشه ما يصير عمي، هذا جناح بيع للعالم جناح. ملك خلي العالم تاكل اجنحة. علاوي، انت ملك الاجنحة والدجاج. ابقى عليهم ملك وابقى بالغدير، يلا. حياتي علاوي، للامانة انا ما اجامل ولا اهل الغدير يجاملون، انت الدجاج والاجنحه مالتك يعني. لا، احنا كنا راقي. حطيت بصمة. حبيبي، الراقي يبقى راقي، وباكر لعبه العراق والله اكبر. ربي يرزقك وربي يرزق الجميع ان شاء الله. يفوز العراق ان شاء الله. الله. في الله. ابو حسين، اللي يريد يجيكم وين عنوانكم؟ عنواننا الغدير، نحن قرب افران الميزان. قرب افران الميزان. بالقدم احنا. دجاج. واحد ما يعرفنا. دجاج. علي اللامي معروف، يبقى واحد بغداد اقطع.